بحبها كثير. إيه ليش بتبلكم لك؟ أنا اللي ماني متعلم مثلك وبحكي مع اللي بحبها مثل البلبل. والله أنت فظيع. أنا مالي فظيع، مالي مثل حكايتك. ليك جاسم، بدي تساعدني. لعيونك. ولو قصي حلوة. استغفر الله العظيم جاسم، شبنا؟ شو بدك فيها جاسم إذا كانت حلوة ولا مو حلوة؟ بتخصك شي هي المخلوقة؟ عم بقول لك هي البنت أنا بدي أكتب كتابي عليها، بدي أكتب كتابي عليها، يعني بدها تصير مرتي. شو بنا لك قصي، غرت مني؟ والله أنا حابب أطمن عليك. المهم هلا شو بدك؟ السيارة. السيارة ما بعيرها، ما بعيرها. شو أنا رح آخذ لك السيارة يعني رح أروح أسرقها؟ عم لك بدي استعارة منك، بس بعدين أنت رح تطلع معي، رح تطلع معي. بس أنا عم فكر إنه بس بدي إياها تشوفني بإني أنا عم سوق، يعني إني أنا بعرف سوق. طب شلون يعني بدك تطلع معنا وأنا موجود بالسيارة؟ هي قلبها طيب، بعدين أنت ما بتعرفها، أنا بعرفها منيح. ونحن دخيلك زملاء بالجامعة، بنقعد وبنحكي مع بعض دائما وكل العالم بتشوفنا. وين المشكلة يعني إذا أجت وقعدت معي بالسيارة؟ أنا ما راح أخطفها، أنا كل اللي بدي إياه إنه تفهم بإني أنا واحد بحبها وبدي أكتب كتابي عليها، وبدي إياها تفهم بإني أنا واحد بعرف أفرح، بفرح مزبوط مو مثل ما هي مفكرتني، وبعرف سوق. اجت جاسم. رشا. اهلين قصي، كيفك؟ تمام الحمد لله. شو وين رايحة؟ على البيت. ايه؟ شو هاي سيارتك؟ لا والله منين يا حسرة؟ لرفيقي هي السيارة. مرحبا. مرحبا رشا. يا اهلين، يا هلا جاسم، يا اهلين فيكي. اهلا. شرفتنا. طيب ماشي، انا ماشي. لا بس اطلعي لحتى وصلك. لا ما في داعي، ما بدي اعذبكم. شو تعذبينا انت الثانية؟ قال تعذبينا، بعدين ما رح اتركك بهالعجقة لا يعني زحمة مواصلات هلا، اطلعي. طيب ماشي، معناتها حعذبكم. إيه تفضلي شرفي. لا والله. لا والله تفضلي. طبعا قدام، اطلعي قدام. تفضلي يا. طيب اطلع انت ورا. لا تخافي بعرف سوق. لحظة لحظة بس الباب. يلا تفضل. شو ليش اجيت من هون؟ مشان نخلص من العجقة من هون. ايه بس هيك الطريق كثير بعد. لا لا هلا انا بلف، ما بتشوفي منين رح لف، بعد شوي بلف. قصي نحن وين رايحين؟ صرنا برات البلد. انت مو بتحبي المشاوير؟ ها؟ هي ليكنا طالعين مشوار هلا. قصي انا بدي اروح على البيت. مو قبل ما نتفاهم. على شو؟ على الخطبة، على انك تشوفيني، على انك تحسي فيني، تحسي فيني بقى. قصي انت شو صاير لك؟ جنيت؟ انت مجنون شي؟ لك ايه ايه مجنون، انا مجنون، انا مجنون فيكي، مجنون فيكي انا. بس ليكني شوفي شلون بعرف اطلع مشاوير وبعرف افرح. وقف قصي، عم بقول لك وقف. ما رح وقف رشا، ما رح وقف، رح ضل ماشي وما حدا رح يحسن ياخذك مني بنوب. انا بحبك، ما حدا غيري بيحبك. انت عم تمشي بدمي من جوا، عم تفهمي شو يعني؟ عم تمشي بدمي. واليوم بدي اكتب كتابي عليك، انت الي وبس. لك قصي عيب عليك، لك استحي على دمك، لك انا وثقت فيك وطلعت. لا لك لا، على مهلك، على مهلك، عم بقول لك وقف وقف. لك هدك ما عم تفهم، لك انا بحبك والله العظيم، والله العظيم. شو احلف لك وحياة الرب موت عليك انا. انت مجنون مجنون مجنون. ايه انا مجنون، بس مجنون بمين؟ مجنون بمين؟ قولي لي مجنون بمين؟ مجنون فيكي والله، بحبك انا، بموت فيكي، مجنون فيكي انا المجنون. انت مجنون؟ وقف، عم بقول لك وقف. ها؟ انا مجنون مجنون قصي، الله يوفقك وقف. مجنون فيكي، مجنون فيكي. عم بقول لك وقف، رح زت حالي. ها؟ مجنون فيكي انا يا بنت، انا بحبك، بموت عليكي، بحبك كثير. انت مجنون، اكيد مجنون، مجنون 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 مجنون. لك خلاص. هي ليكني ماشي كثير خفيف. انا بدي اكتب كتابي عليكي. ايه والله العظيم، إذا بتنزل السما على الأرض بدي أكتب كتابي عليكي. أنا بحبك، بحبك وما راح أسمح لبني آدم مين من كان يكون إنه ياخذك مني. أنت إلي إلي، بحبك أنا. ما تحلم تطول شعرة مني، فهمت؟ ولك عقلي عقلي يا بنت الناس، اسمعي شو عم يقول لك. أنت خراس. إيه لا معلش، طولي بالك علينا شوي، هيك عم تغلطي معي إلي. خلاص ما بقى حدا بيحسن يفرقنا عن بعض. بتعرفي ليش؟ لأني أنا بحبك وأنت بتحبيني، أنت بتحبيني بس أنت ما بتعرفي. ها؟ فشرت لك، فشرت لك، أنا ما بحبك ولا بطيقك. بدك تحبيني أنت، بدك تحبيني وأنا بحبك، بدك تحبيني. وقف لك، وقف يا حقير، وقف. شوفي الدنيا كلها ما رح تبعدني عنك، no ما رح تبعدني عنها نهائيا. ورح نكتب الكتاب، ورح نكتب الكتاب، رح نكتب الكتاب. ما فشرت قصي، إذا ما بتوقف رح زت حالي. ها؟ لك إيه زتي حالك. ليك هي السرعة صارت فوق ال100، 110، هي 120. لك إن شاء الله تصير فوق ال200، بزت حالي عم بقول لك. لك أنت ما بتعرفي شيء، أنت ما بتعرفي، ما بتعرفي، ما بتعرفي بنوم. لك أنت لو ما بتحبيني ما كنتي طلعتي معي. لأني مجنونة، افتكرتك بني آدم. بني آدم وبحبك وبدنا نتجوز، رح نتجوز، رح نتجوز. قلت لك رح زت حالي. ها؟ لك يا مجنونة. لك الله لا يوفقك يا قصي، لك الله لا يوفقك. يا الله، لك.